الخير عليكم. Toujours كيما عودناكم جديد، كاين صوره تاع بلاستيك حاجة شابه، تبعني تشوف محمد. Bon كاين هكا porte-pain معاه زوج تاع les tiroirs، ما نطولوش عليكم راه الصباح. عندنا هكا ديري فيه الخبز، ديري فيه كيسان، وهكا les tiroirs يلم لك مغارفك سرابيتك كاع صوالحك. فيه هكا واحد وفيه زوج، وفيه هادي على الخبز ولا كيسان، راه يدير 220 220. عندنا هكا في الاحمر وعندنا هكا في ال gris، كل وحده كيما تبغي la couleur تاعها. Toujours تاني système غير هو زوج قجوره، وهذا ال porte-pain راه يدير 220 mille، جديد في البلاستيك. Bon عندنا تاني هكا سله تبغي ديريها مواعين، تبغي ديريها خضرة، فيها اربعة تاع les étages noir بال rouge، كانوا déjà يسقسوا عليها هذه محمد، تلم لهم غاية. هذا الموديل راه يدير 110 mille 110,000، فيها هكا rouge noir وفيها هكا vert بال noir. Bon عندنا تاني هكا boutoiret، ديري les assiettes تاعك المغارف تاعك كيسان من تحت، راه يدير 70,000 70، وفيها les couleurs عندك الشابين rouge بال gris. زيد وريلي عندنا ال vert بال blanc كيما يبغي يدي هادو دي. عندنا هكا ال rose بال gris، هذه شابه، انا هذه راهي عجبتني قادر Assorti مع مادري. واه عندنا تاني ال marron راه يدير toujours 70,000، ربعة تاع les couleurs، غير بالزوج غير بالزوج غير بالزوج غير بالزوج غير بالزوج. Bon عندنا تاني les rangements تاع الفريجيدير هكا 10,000 13,000 و 15,000، كاين اللي يدير فيهم خضرتها صوالحها الداخل، يلموا لها صوالحها فريجيدير. ها الاستعمال تاعها 10,000 وشحال هذا 13 15، راهم متوفرين عندنا. مرحبا بكم، المحل تاعنا راه في القنطرة en face الناديه شمال وعند ال marché الصغير هنا بدي جديدة. مرحبا بكم. عندنا porte-chaussures ثاني كيما هكا تاع الصبابيط، quatre étages و بلاستيك شباب، حاجة متينة تغسليها مريقله، راه يدير 130 الف porte-chaussures 130 mille. هاك خرج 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 خرج. عندنا سله تاع القش ثاني كيما هكا تاع التفيره، فيها les couleurs شابين وكش سيليما، فيها هكا بال bleu turquoise. خرج خرج خرج. عندنا هكا بال marron وعندنا هكا في ال crevette، j'adore les crevettes. ها راه يدير 90,000 90 mille 90,000 برك. عندنا هكا في الباج 90، وخرج تشوف واللي تبغي شوية سومه خفيفة. عندنا هكا ثاني سومه خفيفة 70,000 في ال blanc وفي ال saumon. ها تلم لك كاع قشك في الابيض وفي ال saumon، راه يدير 70,000. زيدني اليوم نهار تاع بلاستيك. عندنا البواده تاع الفارينه هكا تبعني les couleurs، فرينه السميد بال plat تاعه وبلاستيك شباب alimentaire ما تخافيش كاع منه. عندنا ب les couleurs هكا تبعني هكا 40 mille. عندنا هكا بال vert toujours 40,000، وعندنا هكا في ال rose كيما يبغي قلبك ب les couleurs. هذا الموديل راه يدير 40 40 mille. عندنا هكا في ال noir، هذا ال noir راه يدير 35 mille 35,000، وال couleur هكا 40,000. ايوا زيد تاني كاين سلال شابين بزاف وراهم demandés، هادو راهم كاع يحوسوا عليهم بال plat تاعهم. تلم لك قشك، تلم لك les jouets تاع ولدك، صوالحك، les rangements كيما تبغي تستعمليهم من الكبيرة للصغيره. عندنا الصغيرة كيما هكا راه يدير 40,000 40 mille، voilà الصغيرة تاعها 40. وعندنا هكا المتوسطة تاعها راه يدير 65، هذه متوسطه حجم متوسط. وعندنا الكبيرة كاع كيما هكا راه يدير 95 95 mille، شابه بزاف وتلم لك صوالحك. زيد روح اللي تشوف هنايا عندنا boutoiret، عندنا boutoir inox حاجة شابه fonte بال doré، يلم لك هنايا طباصه تاوعك، les cuillères، كيسان double étage. هذا الموديل راه يدير 550، الصدام ما كاش. وعندنا هذا الموديل inox complet، inox complet راه يدير 600، فيها كيسان منا، المغارف منا، شو تاع المغارف تاعها كي دايرة، شوف inox يلغاه هنايا، وهي complet inox ما كاش الصدا. هذا الموديل راه يدير 600 600 mille، ايوا 600 550. وعندنا طاجين تاع الخارج هنا تاع طليان d'origine، تبغي تشوي عليه، هادي الخبز المبسس تاعك شو كي شباب، ال Grand Chef طليان d'origine، ها ولا مقريفي. مكانش الصدا هذا كاع، حاجة شابه، سلعه شابه. عندنا هذا الصغير كيما هكا 280، وعندنا هذا الموديل جاي مخطط في الوسط. تبغي المطلوع مخطط ولا يجيك مخطط؟ هذا الموديل، هذا الموديل 340، 340 mille، وهذا 280. وعندنا الكبير كيما هكا جاي حيطة شوية عالي، هذا الموديل شحال دار؟ 360 mille، 360. toujours ها ولا خارج طليان. هادو les trois modèles تاع طواجين اللي راهم عندنا. وعندنا هذا الموديل تاع الشوا ثاني، هذا جاي مخطط، تبغي تشوي عليه تشوي عليه، ثاني تاع طليان شباب، ثاني d'origine، شوي عليه والزيت تاعه يهود منه وكلش. هذا الموديل راه يدير 260، ثاني d'origine. ومازال كاين جديد، مازال كاين صوالح شابين. مرحبا بكم الخطرة الجاية ان شاء الله، مرحبا.